بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم أسرة وزوار كشكول بسمة. إن شاء الله اليوم صبايا معنا فيديو كده صغنن سريع جدا، هو للتوضيح. أخت من أسرة القناة بعتت لي الشال ده، نزلكم صورته. هو شال مثلث وغرزته سهلة كتير كتير، هي عبارة عن عمود بسلسلة أهي صبايا. بإمكاننا نعمله بهاي الأيام سكارف شال للصدر مثلا، لكن المشكلة فيه إنه في أماكن للتزايد شوي رح نشرحها صبايا للتوضيح، لأنه حتى لو كانت الغرزة سهلة كتير بس في أمور شوي رح نتبعها بتكنيك تزايد الشال لحتى يكون الشال معنا مفرود، وما يبقى بعد ما نشتغل الشال نلاقي حالنا إنه الشال مال كده وصار عطاني زاوية ونزل بطريقة نقص. الشال ده صبايا بيبقى في عنا منطقتين للتزايد، بتبقى في وسط الشال اهو، وفي عنا الطرفين. البداية بتكون من زاوية أو رأس الشال، ثم بعدين بنبدأ بالتمدد. الآن إن شاء الله التفاصيل بعد قليل. قبل بذكركم لو أنتم عم تشوفوا قناتي لأول مرة نوروني وانزلوا على زر اشتراك، حطوا لايك للفيديو وفعلوا جرس الرمادي صبايا لحتى توصلكم إشعارات فيديوهات القناة. فضلا منكم إذا سمحتوا ادعموا المشاهدات وفيديوهات القناة. أنتم شايفين وضع اليوتيوب كله دائما مشاهدات القنوات اللي فيها تعليم أو هاند ميد كلها معظمها واقعة على حساب، يعني ليه حساب القنوات اللي ما بدنا نوصفها ولا وصف غير إن ما منها أي فايدة، وعم تشوفون كيف مشاهداتهم بالملايين. إن شاء الله نحن صامدون ومنضل حتى العملة الجيدة تطرد العملة الرديئة. على بركة الله نبتدي، يلا بينا. مثل ما قلت صبايا، البداية بتكون من مركز الشال ثم يبدأ بالتوسع. بالنسبة للخيط اللي بتكون إياه خيط رفيع أو خيط تخين، ولكن دائما استخدموا الإبرة المناسبة للمشروع. صبايا بنقول اللي بتكون البداية من المنطقة دي اللي هي بتكون وسط الشال أو المركز اللي رح نبتدي، ثم نبدأ الآن بالتوسع. رح تكون البداية دائرة سحرية لحتى يكون بإمكاننا صبايا إنه نشد ونقفل عليها. الدائرة السحرية بأسهل طريقة إنكم تلفوا كده، خلاص ندخل داخل الحلقة نسحب خيطنا ونخلي الحلقة مفتوحة، ثم بعدين رح ارتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3، ده يعتبر عمود صبايا، ثم سلسلة للمسافة، إذا المجموع 4. إذا صار عندي الآن عمود وسلسلة. رح لف وادخل الآن على الحلقة مرة تانية، ورح اشتغل غرزة في اللي بتكون في وسط الشال يلي هي عمود سلسلتين، ثم نرجع نشتغل عمود آخر. دي رح تكون في وسط الشال صبايا اهي. إذا هي اشتغلت عمود رح يكون للطرف سلسلة، ثم غرزة في اللي هن عمودين بيناتهم سلسلتين. مرة تانية رح ساوي الآن العمود الآخر للطرف الآخر، ادي سلسلة وادي عمود في الحلقة، ونقفل الحلقة تماما. هيك بنكون شكلنا بداية الشال اهي صبايا. يعني دي النواة بتاعت الشال، في الوسط عندي للتزايد وهي عنا للأطراف. الآن لو اشتغلتوا عمود فقط واحد للأطراف صبايا رح يوصل معكم المثلث بأسرع مما تتخيل. لذلك نحن رح نلعب على الحتة دي إنه نعمل غرزة في كمان في الطرفين. رح نرتفع 1 2 3 سلاسل، وده أول عمود وسلسلة مسافة، ورح نقلب الشغل. بما انه نحن قلنا انه الشال عبارة كله عن عمود بسلسلة عمود بسلسلة، الان لو نحن تركنا عمود في كل عمود صبايا برجع مرة تانية بقولكم رح يظهر معكم الشال، فبلف وبرجع على نفس العمود. ده من الثوابت، برجع على العمود الاول اللي انا اشتغلته ورح اشتغل فيه عمود تاني. اذا هذا اول طرف لازم تحطوا ثابت من الثوابت، انه بيكون عنا اول ما بترتفعوا بيكون في عنا غرزة في طرف الشال، يعني بقى عمودين بسلسلة. حلو الكلام. طيب الآن سلسلة مسافة رح تكون ثابتة لآخر الشال، وعندي العمود ده بدي اشتغل عمود في كل عمود، لأنه هي دي غرزة الشال أساسا، إنه عندي عمود في كل عمود ثم سلسلة. الآن وين وصلنا للوسط؟ لو أنتي مبتدئة وخايفة إنك تضيع منك الوسط حطي هنا علامة ماركر. الآن سلسلة، أول ما بوصل للوسط صبايا ده ثابت من الثوابت، رح ادخل اشتغل في غرزة في مرة تانية زي الصدفة اللي بنعملها بزوايا الصدر المربع،
ثم سلسلتين مش سلسلة واحدة لأنه دي مركز، وارجع اشتغل عمود مرة تانية بالطريقة دي رح نشوفها اهي. إذا أول ما ارتفعنا صبايا 3 سلاسل وسلسلة مسافة صاروا 4، إذا لازم برتفع 4 وبشتغل عمود في نفس المكان اللي أنا طلعت منه، ثم سلسلة وعمود في هذا العمود. الآن خلاص الفي بتاعت السطر السابق صارت بالنسبة إلي عنصر وقائم بذاته وله شخصيته وله وجوده ومحله من الإعراب، صار عمود بده يرجع ينضم لبقية الأعمدة. وصلت الآن للوسط، الآن برجع مرة تانية بقولك لو أنت هذا حترجعي ماركر في الوسط هنا عشان ما تنسي الزاوية. الآن بدنا نلف للطرف الثاني، أدي سلسلة ما بننساها، بنلف وما بننسى أول عمود ده يلي هو عمود الفي، والآن بما إنه صار عمود اعتباري وصار له محله. أدي عمود في كل عمود أهو، شغالين على الطرف الثاني، ثم سلسلة. الآن العمود الأخير أو سلسلة الارتفاع صبايا بدي أشتغل فيها غرزة في مثل ما اشتغلنا بالبداية، رح نشتغل فيها عمود. طيب اكتفينا هيك؟ لا، ما بنكتفي، نرجع نشغل سلسلة وبنرجع مرة تانية بنشتغل فيها عمود آخر لنضمن استقامة حافة الشال. تاني رح نكرر، خلص دخلنا في التكرار صبايا، الشال كله تكرار للي عملناه دلوقتي. انا رح سهل على حالي، ما رح لكم 3 سلاسل ارتفاع السلسلة مباشرة، تفعوا 1 2 3 4 ولفوا الشغل وارجعوا لنفس المكان اللي طلعتوا منه، لا تنسوا اشتغلوا عمود اخر. حلو الكلام اهو. ثم الان سلسلة، بنرجع الان عمود في كل عمود من بقية الاعمدة حتى نوصل للمركز. ادي عمود، سلسلة، العمود، سلسلة، ادي العمود الاخير اهو بتاعة الفي بتاعة السطر السابق. هيك صار عنا نص الشال اهو صبايا، هاي نصه وهي نصه. الان وصلت للوسط او للمركز، ما بنسى اوعكم تنسوا صبايا لو مشيتوا بسلسلة وعمود بتكونوا خسرتوا التزايد، حطوا علامة. ادي سلسلة وبندخل الان على الوسط او على المركز. الان هذا موضع التزايد، معناها رح اشتغل عمود سلسلتين تشين 2 دبل كروشيه، واللي بتشكل لي بالاخر سموها في ستيتش او غرزة في اهي، موضع التزايد. بنكمل، ادي سلسلة، العمود ده ما بننسى، لا تفكروا انه لانه لغرزة في صبايا تتركوا، لا خلاص بقى عمود دلوقتي. ادي عمود، سلسلة، عمود، وادي سلسلة، عمود، سلسلة. نلف الآن على ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع، 1 2 الثالثة اهي، رح ندخل ونشتغل عمودين وبينهم سلسلة. ادي عمود، ادي سلسلة، وادي عمود اخر. اذا هيك صارت عنا طبيعة التزايد صبايا، غرزة في الاول، عمود في كل عمود، في الوسط، عمود في كل عمود. لو انتوا لاحظتوا او حسيتوا حالكم انه هون اشتدت معكم او وصلت في الاخر، بامكانكم تستخدموا سلسلتين، بس انتوا استخدمتوا الابرة المناسبة ان شاء الله ما بيشد معكم صبايا وبيرخي بالاستعمال. مرة تانية رح اقول رأسا 1 2 3 4، ثم نقلب ونرجع لنفس المكان. ادينا دخلنا بالتكرار صبايا. سلسلة، ما بننسى هذا العمود حتى ما نتخطى صبايا، بينقص علينا. كمان اهو، عمود، سلسلة، انا سبق صبايا وعملت لكم سكارف قريب من هذا التكنيك،
ان شاء الله بحط لكم اياه، رح نزل لكم صورته الان، وبحط لكم اياه في التعليق المثبت للي بيحب يعمل السكارف بالطريقه دي. وصلنا للمركز صبايا، اهو انا عم بعمل غرزة فيلي بوسطها سلسلتين ثم سلسلة. بعتذر لكم عن الاصوات اللي جاية من الخارج. ادي عمود، سلسلة. خلاص دخلنا بتكرار صبايا، ما عاد لنا حجة. بامكاننا نقوم الان، لو عندي شلة وشوية صغنونة اللي احنا بنسميها مشاريع الشلة الواحدة. انا السنة الماضية عملت لكم سلسلة مثل هالايام خريفية اسمها مشاريع الشلة الواحدة. عملنا شالات للصدر من أجمل الشالات والغرزات. أدي 1 2 3 اللي هي ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع. ادخلوا على قوائم التشغيل صبايا، أدي سلسلة ورجعوا مرة تانية اشتغلوا. ادخلوا على قوائم التشغيل. لما بقولكم على قوائم التشغيل صبايا، انكم ترجعوا للقناة للصفحة الرئيسية، رح تلاقوا في يعني قناتي بكل القنوات من فوق مكتوب مجموعة من الخيارات، منها كلمة الصفحة الرئيسية، الفيديوهات، قوائم التشغيل، المنتدى، وهكذا. قوائم التشغيل دي نحن بنكون مرتبين القناة لحتى تسهل عليكم الوصول للفيديوهات صبايا. بس نقري على قوائم تشغيل رح تدخلي تلاقي انه ملفات الشالات مع بعض، الغرزات مع بعض، سليبارات مع بعض، ورد، اي حاجة بنسهل عليكم الوصول لها. نقري على قائمة التشغيل فبتفرد لك مجموعة الفيديوهات بالشي اللي انت عم تدوري عليه. فالشلة الواحدة او مشاريع الشلة الواحدة كمان انا عملت لها ملف بقوائم التشغيل، مجرد تدخلوا عليها رح تلاقوا شالات كتير حلوات وما موجودين في قناة تانية، ومنها شالات روسية حلوة كتير. بإمكانكم كمان ما قلت لكم شلة أو شلة وربع نعمل مشروعنا. الآن دخلنا بالتكرار صبايا أهو، والشال هي تكنيك التزايد فيه. منضل بنستمر اهو صبايا لحتى نوصل للمساحة اللي بدنا اياها. وإذا طلع عنا هالميلة الصغيرة عادي، ده بطبيعة شغل الكروشيه، هو على اللبس بيفرض، يعني حتى لو انت بدك تعملي اكثر من عمود الا ما يعطي ميلة بسيطة جدا جدا، ولكن اذا ما معك بشد اكثر فاكيد في عيب بالتنفيذ. اذا هي الشال صبايا اشتغلوا لحتى يكون عندكم بالمساحة المناسبة. هلا بالنسبة للكنارات صبايا، الصورة اللي انا نزلت لكم اياها اهي. سهلة كتير، كنارة معمول يعني بطريقة كتير سهلة انك تعملي سلاسل وتختاري المسافة اللي بدك اياها وتثبتي بغرزة حشو. ممكن تعملي 15 20 سلسلة بدك اياها حسب ما انت بدك الفراغ. اذا بدك نفس الكنار، ما بدك نفس الكنار، بامكانك اما تعملي هون فيستونات، او بامكانك مباشرة تركبي فيه الشراشيب، بيطلع حلو كتير. الخيار بس بدي لكم اياه مشان الخيط، انا برشح لكم اون بارباتيك للشال ده صبايا مشان يعطيكم تدرجات هاللون الرائعة. وممكن بشلة واحدة انه تعطيكم شال مساحته ماشي حالة، لانه هي الشلة بتكون على ما اظن يعني انه هي حوالي 250 جرام يمكن الشلة الواحدة، وخيطها رفيع فبيرمي معاكم. الفيديو للنهاردة صبايا انتهى. ما قلت لكم هو كان فيديو سريع لأختنا لحتى نوضح لها عملية التزايد بالشال. حتى ألقاكم إن شاء الله في فيديوهات قادمة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.